So مرحبا، واليوم يوم 13 من رو vlog. فاليوم راح نشوف براهمة، راح نشتغل على الأغنية الجديدة، وغير هيك ما بعرف، نشوف شو بده يصير في اليوم. تابعوا واستمتعوا، follow، like، subscribe و share وبس. So هلا رايحين نشوف محمد براهمة، نشتغل انا وياه على الاغنية. So هلا انا تقريبا مش شايف الطريق من الفلاش، فراح اوقف ونصور بعدين. محمد براهمة. خلاص خلص، بس سنيكرز. ترويج. شو هي دعايتها هاي؟ انت مش انت وانت جوعان. بس انت. خلصنا تقريبا اليوم، مش عارف شو اذا رح نطلع بعدين. اشتغلنا على ال track، رتبنا الفيرسات وكل شيء تمام، فانا متفائل بالشغل معه. هلا احنا نازلين على الاعتصام في جامعة بيرزيت. اول اشي راح نروح نجيب مجد ابو رشيد من البيت لانه في طريقنا، ونضلنا نازلين على الاعتصام. يعني فاضيين اشغال اليوم، فبنروح على الجامعة. يعني ما نزلش شيء بال vlog. هلا لقينا مجد ابو رشيد، بدنا ننزل على الجامعة. شو بدنا ننزل نسوي؟ نعتصم. بس نجيب للشباب شده وبزر. ايوه شده وبزر ودخان عشان نعتصم. يلا تمام، بدنا نعتصم طبعا. يعني حاسس حالي الاعتصام هذا الفيلم شو اسمه؟ رامي الاعتصامي. ايوه رامي الاعتصامي. وصلنا الجامعة بنلاهي. السيارة تحت تحت. We are رايحين على اعتصام شده وبزر ودخان. هيك مفتوح. لا ولك هاد يزن؟ مش شايف. هاد يزن، هاد يزن. بتصور live ان شاء الله. هذا لل vlog. احكي hi لل vlog. Hello، how are you؟ Fine، thanks you. هي في طابق صعب الله. صور هاي، راح نطلع بال vlog. هاي انت انفضحت اليوم. هدول شباب سنة ثالثة. طابق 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 طابق. هدول الشباب سنة ثالثة. شوف فضايح. احمد عيسى، ما اخبار؟ جعان. شو الوضع؟ كمان؟ لا مش live، هذا لل vlog. طب انا هي live، تعال جاي. عطى هيك واحنا بال live. هاي الاخ ماجد اجا. طبعا تابعوني على الفلوجات تبعوني. احكي لنا على الكاميرا شو شعورك وانت متضامن؟ الفلاشر في عيني على فكرة، مش عارف احكي. ما هو عشان يشوفوك، لازم يشوفوك الناس. يا شباب نعم. احكي لنا شو شعورك وانت بتعتصم عمالك في جامعة بيرزيت العريقة. والله الاعتصام لوز اللوز، هينا بندخن، هينا بدنا نجيب ارجيله، بدنا نلعب شد زي رامي الاعتصام وهالحركات. Yeah, this is all my vlog. هادي شو وضعك هادي؟ انت الوجه الجميل، فاهم كيف؟ Football، كرة قدم طبعا، وطابة. ايوه طابة. بدناش ننسى الكرة. عن جد؟ وفي ball كمان تعرف؟ يا زلمة. Oh my ball، oh my ball. ليش انا الرابع اللي وصلت؟ انا وصلت 3-1 عرض امي. انا وصلت قبل الاخير، شو بسوي انا هيك يعني؟ انت اصلا ما بتلعبش tricks. صح. عشان هيك انا 15 موجب وانت 400 وشي. والله طلعوا من توت. ما لا ما هو ايش احكي لك لما ما بدك تفهميني، ايش افرجيكي وانت ما بدك تشوفيني، كيف ازعلك لما ما بدك ترضيني، ايش اغنيلك وانت ما بدك تسمعيني. مبروك، الف مبروك. انا king 35 موجب، هم 400. حبوب علق على الفوز. I love you. شو رايكم بالخساره تبعتكم؟ انو خسارة؟ طب هات هاي اما بنكتب وصلت. شو رايك بالفوز؟ شعور رائع الصراحة، بنصح الكل يلعب. شباب تعال نشوف شو ايوه ويسوي اشياء هيك يعني. جاهز انت؟ الله يشجع البيت احكي له. حبيبي شو رايك وانت خسران؟ انا؟ شو شعورك؟ احكي لنا شعورك. لا انت هات الخسارة هون. بس هذا خسارة؟ انا بعرف. هاتوا هاتوا هاتوا. كمل. خلص بكفي. خلص هيك تعليقك. الشياب والبنات عنده. يعني الثلاث بتفوز وواحد بيخسر، كيف صار طيب؟ عادي. لا يا حبيبي انا الاول، مين الثاني؟ انا الثاني، الثالث. قديش موجب؟ ايوه قديش موجب؟ انا موجب 100. طب يلا ايمن افتح. عندك معنا ايمن. ايمن فرجينا موهبته. ايمن فرجينا موهبتك. يلا العب. Wow، oh my God. وهلا احنا نازلين يا زلمة مستني. وهلا احنا نازلين على داوود تعمري على بيرزيت. الساعة 1. الساعة 12:30. 35 واحد. ارفعهن بس زنخ. مرة واحد راح عند الخضرجي. قال له عندك زهرة؟ عندي. بغلبك كيلو بندورة وكيلو خيار. هيك بس كبسة طيره من السيارة. مش عارف والله بدي اركبها بس خصوص عشانه. انت زنخ. حط كلبش. خلص سوق عنا. ثالث. شكرا. هذا البني ادم بيفهم. يما انقذوني. شباب انا بدي احكي لكم سيارات زمان كيف كانوا يتعشكوا. كيف؟ تمسكش داني. بدون دانة؟ لانه بشتغل. طب ماشي. بشتغل. جاهزين؟ والله شكلك موديل السبعينات. ما هو عشان يا مساء الخير، يا مساء الخير. هاي نور تامر اول مرة بطلع معنا بال vlog. لا على فكرة طلعت مرة، طلعت معك مرة وصورة ال headline. ايوه صح. انا ولا مرة طلعت. وانتم بضاعة. ايمن اول مرة بيطلع معنا بال vlog. اهلا وسهلا. انا اول مرة بطلع على النت. هذا بني ادم حرام بده اصحاب، اذا في حد بيقبل يكون معه يصاحبه. والله قديش اعمار بدك؟ اخوي مرة قلت كبريت حك راسه انحرق. ولا مرة شو حكى لك اياه هو؟ حلو. مرة ميكانيكي راح على عرس ما خلاش حدا ينكس. لوس نكتة لحبايبك الخليلية. ايوه. مرة واحد خليلي راح على بحر غزة، قاعد على هالشط يصيد سمك ويزيد، يصيد سمك ويصيد، يصيد سمك ويزيد، ايوه يصيد ويزيد. ايوه. طلعت له حرية. اجا واحد عجوز، احكي له مالك يا زلمة؟ عجوز ولا عفوستك؟ اسمع يا انصرف يا كلب. كمل خلص. طيب لا كمل. حرد ابو فاجا العجوز بحكي له من الصبح وانت ماسك يا عمي بتصيد كذاب. ما دام من خليل كان بيحكي له اجا يا عمي من الصبح بالزيت. الصياد الخليلي يا هبل. طيب اكيد اللي معه جاي برضه خليلي. هو في بحر غزة، في بحر الخليل. شو يعني؟ على فكرة بحر الخليل، على فكرة بحر الخليل فيش فيه سمك، هم كانوا في بحر غزة. فالمهم اللي هو بيحكي له والله الهم هون بديش احكي. كمل. هلكيت لما راح الخليلي على البحر يصيد سمك، كان يمسك السمكة ويرميها في البحر. حلو. هلا ليه نص السمك غرق؟ ليش؟ كمل. فبحكي له العجوز مالك يا عمي بتصيد وبتزيت بتصيد وبتزيت. زلمة عيدها من الاول يا زلمة. اصعيدها من الاول. في واحد خليلي راح على بحر غزة بده يصيد هالسمك، قاعد بصيد وبزيت بصيد وبزيت بصيد وبزيت. اجى واحد عجوز بحكي له مالك يا عمي بتصيد وبتزيت في البحر؟ بحكي له بديش من هذا، بدي من ابو راس مقطوعة. بكلاي. حلو. الي بدي اسالك سؤال الك وللمتابعين. الي بدي اسالك سؤال الك. الي سؤال الك. مهند اسماعيل، شو عكس هيفاء؟ هي نعم. لا ننزعج. طب خيلي. الو. سهرانين عند بس نعم عند ديفيد. ما شلون؟ صاحب السيارة الفاضية يوم الوقفة، كنا أنا وأيمن يوم الوقفة اللي بعدها العيد. يلا ماشيين. شو لو أيمن بحكي لها تنزل. ما نزلنا على الجامعة أول إشي وبعدين كملوها عند ديفيد. نحكي أنا وأيمن. والله أبوي برن علي. أبوي بحكي لي شو وينك؟ في السيارة ما احنا مع. بحكي له وينك؟ قاعد بتعشى، بتيجي تتعشى؟ بحكي له لا بديش. لا أنا قاعد بحكي مع أيمن، بحكي مع أبوي، أيمن قاعد كبير. لا هو مرة ايمن بتسامحني؟ لا لا. So يوم 13 خلص من رو vlog، ايمن واحمد بالختم معي. ف تصبحوا على خير. Subscribe، احكوا لهم subscribe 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 و follow و share و like وايش ما بدكم. فتصبحوا على خير. Like.